والصندوق هذا خلى سبع فلاليس وخلى دجاجة وخلاهم هكذاك. ندموندي على سردوكي برحمة الوالدين رجعوا لي سردوكي. جاو plainte قالوا الصندوق تاعو راه يديرونجينا. اما جاو ليا خمسة بوليسيه للدار، قالوا لي الحاج وانت مول الصندوق؟ قلت له نعم. قال لي وراه الصندوق؟ قلت له هناك. قال لي نقدروا نحكموا، نجوا نحكموا باش عندنا عطاونا امر باللي لازم الصندوق نحبطوه لل commissariat. وانا الغدوه من هذاك حبطت لل commissariat، قلت لهم بديت نسقسي على الصندوق تاعي وراه. قالوا يا الحاج ما جابوا لنا حتى صندوق البارح. ندموندي على صندوقي برحمة الوالدين رجعوا لي صندوقي.